بسم الله الرحمن الرحيم. تحتفل المملكة العربية السعودية بالأسبوع العالمي للتنوع الأحيائي تحت شعار حلولنا في الطبيعة. من الحلول التي موجودة في الطبيعة والذي الله سبحانه وتعالى أوحى لها وجود النحل. فالنحل يعتبر من الأشياء المهمة طبيعة في طبيعتنا وفي المملكة العربية السعودية. كثير من المزارع الحديثة تعتمد على وجود المنحل لزيادة الإنتاج، وهناك مقولات كثيرة من أهمها أنه ممكن تنتهي البشرية بعد فناء النحل ب4 سنوات، والسبب في ذلك قلة الإنتاج الزراعي الناجم عن فقدان النحل من الطبيعة أو من البيئة المصاحبة. وكثير من مزارعنا الحديثة اليوم في المملكة العربية السعودية من خلال البحث العلمي تجعل المنحل أساسي في المزرعة، وذلك لزيادة الإنتاج. وفي كثير من الدول يكون الاستعانة بالنحالين ليضعوا نحلهم في المزارع، والناجم عنه زيادة في الإنتاج الزراعي. فالمزرعة أو المزارع أو المحصول عموما يزيد بنسبة كبيرة إذا وجد النحل. فنتمنى إن شاء الله أن نحافظ على نحلنا ونحسن سلالاته ونطوره، ونكثر من المتدربين الذين يصنعون مستقبل باهر لاستغلال ثرواتنا الوطنية من التنوع في الغطاء النباتي، وأن نستغل زيادة المساحات بتوفير التشجير حتى نستفيد من البيئة التي وهبها الله لنا. شكرا لكم.